اي يبقى كاك جعفر ابقى. بعد المباراة جعفر شنو؟ الحمد لله عملنا علينا. يجري زاد نتاع سيد يجي انت وراك اللي عملوك بريدي. الحمد لله الترشح هذايا معناتها عايشك عايشك. حاب نهدي للوالده تعرف معنا برشا عايشك عشان بها. وخدمنا والله très bien travaillé فهمتني. يعني passe décisive جعفر كيفاش صارت هذيك؟ passe décisive والحمد لله برشا ما عملوش بينا، برشا قالوا l'équipe تعبه، mais الحمد لله تعبنا وضحينا وطلعنا لل division والاولاد الكل خدموا، الاولاد الكل مش واحد. الهدف اللي ماركيته يقعد لك في التاريخ. يقعد لي في التاريخ الهدف اللي يقعد لي الهدف. يعني بعد المباراة جعفر تجبد سيجار وتجبد سيجار وجعفر الانضباط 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 ما ثماش حتى حق. معناتها انا وقت اللي l'entraîneur وقت اللي l'entraîneur وقت اللي l'entraîneur قال لي نقص، قال لي وقت اللي l'entraîneur قال لي نقص، قال لي وقت اللي l'entraîneur قال لي نقص، نقصت ال maximum، نقصت 4 كيلو معناتها في نهار. والحمد لله والحمد لله ال coupe هذايا نهديه للناس اللي نبروا علينا وقالوا الجمعية هذه باش وهزيناها وهزيناها والحمد لله والحمد لله الحمد لله. وان شاء الله في ال finale احضروا باش نهزوها نحن فهمتوا، باش نربحوهم 4 زاد. oui خويا الهدف اللي ماركيته الهدف كله روح رياضية ماركيتوش كل روح رياضية والحمد لله. وقت اللي ماركيت الهدف، وقت اللي ماركيت الهدف شكون خممت؟ وقت اللي ماركيت الهدف شكون خممت انت؟ انا خممت في l'équipe الكل. الحمد لله الحمد لله معناتها ترشح هذايا نهديه للناس الكل، الناس الكل تعبت، الناس الكل عملية زاده عملية معانا تعب معانا وضحى معانا وضحى معانا والحمد لله فهمتني. وتوا في ال finale شنو باش تقول؟ ال finale الجماهير الجماهير باش نقول ولي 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 ال finale باش نخسر. قول الجماهير نقعد جماهير باش نخسر. شنو تقول القناة نتاعنا؟ القناة نتاعنا القناة نتاعكم نقول لها سكري خير، سكري سكري شيل القناة.